الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا وعلى أهل المرسلين، أما بعد. هذا نداء كل المؤمنين، هذا أخوكم القادة نتاع اللي كان مع راينا راي، الله يهدينا ويهدي خوتي إن شاء الله في سبيل الله ويكونوا في طاعة الله. هذه بشرى ربي ابتلانا بها ولله الحمد والشكر. أما بعد، هاد الناس أنا نطلب كل المؤمنين خارج أو داخل، في الداخل الوطن أو خارج الوطن، كل من دار الزينة طيطايلة هكذا ما عندي زهر زغيدة لاركا، هادو ما نسمح لهمش يوم القيامة. اللهم اشهد ما أقول، اللهم اشهد ما أقول، اللهم اشهد. كل من دار أغانية ما نسمحلاش. أنا بريء منه، أنا بريء منه أمام الله، أنا بريء منه، أنا بريء منه. وكل اللي فيه الخير ويحب يحبني ويحب الله ويحبني ويحب المؤمن المخلص الخالص، هذا الفيديو يبارطاجيه كل الناس تنضاريه. جزاكم الله خير، جزاكم الله خير، جزاكم الله خير، ووفقني الله واياكم وربي يحفظنا ويحفظكم وانتم اجمعين. يقول لهم بقول لهم ساعدوني باش يقلعوا هاد الاغاني تاوعي، يقلعوهم كاع définitif. ماذا بيا يكون هاد الناس يقلعوا كاع هاد الاغاني تاوعي في سبيل الله، في سبيل الله، في سبيل الله، جزاهم الخير. كاع اللي دار هذا الامر ربي خلصه يوم القيامة ان شاء الله. واللي دار هذا الامر ما نسمح له، والله شاهد علي ما اقول، والله شاهد علي ما اقول، والله شاهد علي. ان دب رزقكم وزادكم الله خير، زادكم الله خير، زادكم الله خير، وربي هو اللي يحفظكم ويخلصكم ان شاء الله، امين. هيا راكم تسمعوا خوتي، راه يقول لكم الوالد الاغاني تاعي انا بريء منها امام الله وبريء من صانعها، راه يتبرأ من هذه الاغاني تاعها كلها. الانسان ما راش غادي يزيد يكمل في الحياة هذه، وراكم تشوفوا راه مريض، وندعوا له بالشفاء، اللهم اشفي شفي جميع المسلمين والمسلمات. وخوتو اللي راه يشوف هذا الفيديو يبارطاج، هو راه يقول لكم بارطاجوا، ماشي انا، هو صاحب الاغاني الذي تبرأ منها، وكل اغاني فسوق ومالها فسوق، يتبرأ منها خوتي ويمحيها ويساعده باش يقلعوها له، ما يزيدوش يديروها في البث ولا في اي حاجة. وهذه الرسالة نقدموها لخوتنا باش يبارطاجوها وزيدوا تفوتوا le maximum de partage وعاونونا، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله.